مية هلا. اليوم حنسوي تشريب لحم او قوزي. هاي البوتيتا والبصل شو اسمه البصرة، حمص، والبهارات اللي هي كركم وكاري وهيل وفلفل اسود، الملح اللي حنضيفه اخير شي، طبعا اخر نص ساعة، هو يظل 3 ساعات على النار. هاي اللحم، لحم يكون مضبوط، لحم عجل او طولي. المي حار يفور ونخليه له، نوخر ما عنده، نقش هاي الشغلة. حنسوي طريقة جديدة نجرب، يعني هي الطبيعي انه تحمس اللحم، بس انا ححط بهارات واحمسها واحد. نضيف لذني السواليف، واخير نص ساعة من ال3 ساعات اللي ظل بيهن هو على النار نحط له الحمص والملح، وبالعافية. هذا ال presentation والتقديم هسه حيكون قدامكم. يا هلا، شوف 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 شوف، طينا زاوية لاخويا، عاشت ايدك. اي، يلا يابا، والف عافية، في مالا.